السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. ديما مع الجوكر ديما كاين جديد. كيما راكم تشوفوا هذه ريبيكا راهي لعبت لعبة كبيرة مع جنم باش يطلعوا المشاهدات ويدخلوا بالشعب المغبون يدخلوا به الدراهم. وما يرجي كالعادة والعوايد راهي تستنى فرصة باش تهدر وتوجه رسالة لريبيكا. المهم خالتي راهي مخلطة ثاني بيناتهم، خلونا نشوفوا الفيديو مع بعض. بتمنى تزول ملامحك من بالي تزول، بتمنى تزول وما مازال ما نموتني تزول منكم الروح ان شاء الله. انا ونجدكم menteur menteur. نقعد في تونس قدام ولاد بلادي. T'es pas algérien و jamais ما راح تكون algérien. فريد، tu es un inconnu, tu es rien, t'es pas algérien, tu rentres jamais en Algérie. Quand tu mors ما تلقاش اللي يدفنك فريد، parce que t'as personne dans cette vie, parce que tu es mal élevé, tu es très mauvais. Il m'a dit ça. Et moi, ولية. T'es pas ولية, non. T'es un ذكر. T'es un homme. T'es un ذكر, t'es pas un homme. Tu es un trans. أنا مغبونة، أنا مجاهدية. Menteur. فريد الكذاب من معول. Hypocrite. C'est vraiment honte. باش يدخلوا un cadavre, un inconnu, un trans, un dégueu en Tunisie. Dégueulasse. وراني مريض وعلى واحدة وخلاص، على بالهم اللي بحبه ونكبت عليه ونموت عليه وما يرجلين ادخل عليه اللي خلاني اتزوج واحدة أخرى. ما يا اللي فيها اللي فيها ما لا ولا حق ربي ما كنتش نلعب باباه بلي اكزيستي. فريد، Tu es maintenant la première femme. قول والله. C'est pas ton mari. C'est ton accompagnant qui va تقول. C'est mon accompagnant. تخلصوا فريد، حط عليه الشكارة باش يدور معاك، باش يجي يونسك. Tu payes على جهنم. الكوكو سيدي كل ما تاكلوش ما ياكلش. فريد، c'est ton accompagnant, c'est pas ton mari. فريد، تكذبش علينا. صح نجيب راجلك وروح الجزائر ندير لكم العرس. اروح ثاني اختي algérien. اروح اروح ماما. هاد المرة صح انا هدرت عليك فريد، هاد المرة انا هدرت عليك. على بالك علاش فريد؟ Parce que انت كذاب، انت حبيت تحقرني la dernière fois، حبيت تحقرني وكذبت عليا فريد. انا كنت قاعدة في امان الله عايشة حياتي، خش تطاكي فيا وتسبلي في المالية، وانا ما كنتش جايبت لك من خبر تلق تزوجت من تحيت حكمك ال cancer ولا السيدا ان شاء الله à bientôt تودي ياكل لك لحمك ان شاء الله، كي تمشيو تخراو تقول تحتك. انا I don't give a shit about you.